قديش من مرة صارت معاك انك تبدأ شاد التليفون وتتكلم محمد شو الاخبار شو امورك روحت ولا مازال، وفجأة تبدأ تدور في التليفون متاعك، تليفوني وين؟ هو في يدك وانت اصلا ناسي الموضوع هذا بكل، ولا حتى مفاتيح السيارة يبدو معك مفاتيح السيارة وانت طالع من السيارة تبدأ تدور في المفاتيح تلقاهم شادهم في يدك. واكيد كلكم شابحين في فيديوهات زي الفيديوهات هادم Do ba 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 do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do. لأنها كتير زينا. هو أنا كنت بقول الكلام ده ليه؟ ايه؟ مش فاكر طبعا. يا بنتي احنا ناقصين توهان، حرام عليكي بقى يا شيخه. طب إله اللي فيا يجي فيه. ان شاء الله مش هيجي فيا، هعمل كده مش هيجي فيا. يا أستاذ فكرني كنت بقول إيه؟ انا مش عرفنا، احنا فجأة بنتكلم في الرسالة، نطيت انتي. أيوة الرسالة. انك كيف مثلا تبدأ شاد الطفل الصغير في ظهره ولا معاه ولا في الكروسة. Rafael, tá procurando quem? O que foi? O que foi? O que tem? Acho que alguém pegou ela lá na casa. Olha pra baixo, palhaço. Olha pra baixo, Rafael. Na boa, não dá nem pra te elogiar, Rafael. وفجأة يقعد يدور عليه لأن الدماغ هنا صار له نسيان مؤقت. شنو سبب النسيان المؤقت هذا؟ في عدة احتمالات، ومن أهمهم اللي هو شنو؟ الإجهاد الذهني، أو إنه هو يبدأ عقله تعب. وكيف نوضحها؟ نوضحها زي شنو؟ زي عندك تليفون، لما تبدأ تشد التليفون وفاتح هلبة برامج، أو الكمبيوتر شادة فاتح هلبة برامج ويبدأ يستاكى ولا هيك لقطة يصير للدماغ، أنت عندك هلبة أمور في دماغك في نفس اللحظة. فدماغ شنو يصير في الاشياء اللحظيه هذه ما ينقش فيها للذاكره اللونج ميموري، خليها في الذاكره المؤقته اللي هي شنو تنسى بسرعه خلال ثواني. مثلا انت تليفونك شديت حطيت في يد في جيبك بينسى في نفس اللحظه، نسيت وين درته، وهلبة صارت لان انت دماغك في شيء وافعالك الجسديه في شيء ثاني. فهذه من اكثر الاشياء، ومن بعض منها تكون باسباب زي نقص الفيتامين بي 12 او الفيتامين د، هذم لما يبدو نقصات هلبة يسببوا في الامور هذه هلبة. ولذلك لو انت واحد منهم او تعرف صاحبك او صديقك او اخوك عند المشكله هذه، ابعث له الفيديو وخليه يشبحه وخليه يركز اكثر. السلام عليكم.